ويدفنون الفجر تحت الوطن، ويدفنون الفجر تحت زينب ودمع العين العصر عيد البلا يا ابويا بالنار تنشعل ويظل موحش دارك يا هلال ويظل موحش دارك يا ثم نادى إمامنا عليه السلام جميع أولاده بأسمائهم واحدا واحدا صغيرا وكبيرا وهو يقول لهم الله خليفتي عليكم وهو حسبي ونعم الوكيل، وأوصاهم جميعا بلزوم الإيمان والأحكام التي أوصاه بها رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. والتفت إلى الإمام الحسن عليه السلام وقال له يا أبا محمد